السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في قناة المهندس أحمد مجاهد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. النهاردة هنتكلم عن الباس واي. الباس واي هي أداة لنقل الكهرباء من دور إلى دور، تمام، أو من منطقة إلى منطقة. طيب إيه الباس واي إحنا بنستخدمه إمتى؟ وإيه أهم الملاحظات اللي لازم ناخدها في اعتبارنا أثناء تركيبه. الباس واي هو بديل الكيبل تري، تمام، او الكيبل لادر اللي بيتحط عليه الكابلات وتنتقل من دور الى دور او من مكان الى مكان. طيب الباس واي، خلينا نشوف اهم الاعتبارات اللي بتتم في السايت واهم الملاحظات اللي لازم ناخدها، وبعد كده ايه الطريقه اللي انا بسلمها للاستشاري او للجهه المشرفه على المشروع. انتظرونا الى اخر الفيديو لتعرفوا كافه التفاصيل. طيب يا شباب، خلينا ننتقل إلى أرض الواقع ونشوف الباسوي. ده شكل الباسوي زي ما هو موضح قدامنا في الصورة. هو طول الأطوال بتاعته دي على حسب التوريد بتاعي طبقا للشوب درونج الخاص بيا. طيب هو عبارة عن مجموعة أطوال أنا بركبهم فوق بعض. طرفي الباسوي زي ما هو موضح في أقطاب يمين وشمال. بالنسبة للأقطاب اللي احنا اللي عندنا، احنا عندنا هنا باسوي 3 فاز زائد واحد نيوترال زائد واحد ايرث. تمام، فاحنا عندنا 5 اقطاب في الباسوي الخاص اللي بينا اللي احنا مستخدمينه. طيب ايه اول حاجه؟ خلينا نبتدي كده في ارض الواقع. بنعمل ايه اول حاجه خالص قبل ما بنركبها؟ ان احنا بنجيب جهاز ميجر تيست نعمل عليه اختبارين. الاختبار الاول رقم واحد اللي هو الكونتينيوتي، والاختبار الثاني اللي هو الانسيوليشن. اللي ما يعرفش الاختبارات دي يعني بنعمل بيها ايه، خليه يرجع لفيديو الكابلات، طريقه تسليم الكابلات، وهو نفس الاختبارين اللي بنجري عليهم. بعد ما بنخلص الاختبار الكونتينيوتي والانسيوليشن بنفرغ الشحنه اللي اتعملت في الباسوي، تمام، قبل التركيب. بعد كده بننتقل للخطوه رقم 2، الا وهي ان احنا بنركب الباسوي. طيب بيبقى فيه هلب، تمام، متعلق، تمام، عشان نقدر نرفع عليه، تمام، قطعه الباسوي دون تقيل جدا، فلازم يكون الواحد حريص وهو بينقله من ان هو ما يكونش فيه اي خدوش او اي خبطات، وبيطلعه بطريقه امنه وسلسه. هو زي ما احنا شايفين في الصوره دلوقتي، المفروض ان الفني بيقوم دلوقتي بتثبيت الباسوي جيدا في الهلب اللي هيرفعه، تمام. واخد بالك، هو دلوقتي ربط قطعة من الحديد، تمام، وبيرفع الهلب. احنا هنا دلوقتي انا كنت بقول في الوقت، في التوقيت دون، ان الباسوي اللي انا مستخدمه، تمام، المفروض ان هو من نوع ايه، تمام. في الفلور اللي احنا فيه، يعني احنا مثلا في الدور ال 12، فانا لازم استخدم بصوي طبقا للشوب درونج او السنجل لاين دايجرام بتاعي من نوع اللي هو جي، تمام. وبعد كده المفروض الارتفاع يكون مناسب، بيبتدي من كام في الدور وبينتهي فين. فده كله لازم نكون مراعيين مطابقين الكلام اللي في الشوب درونج، تمام. بارض الواقع بنمشي طبقا للسيكونس الخاص بينا. طيب دلوقتي بيبدا العامل بيرفع واحد من طرف والتاني من الطرف التاني، وواحد بيمسك الهلب، تمام، ويبدا السلسله يسحبها يرفعها واحده واحده، تمام. والتاني بيبقى مجاور للباسوي وعمال بيراقب صعوده عشان خاطر ما يتجرحش او يزحف على الارض او يحصل له اي خدوش. او زي ما انتم شايفين العامل حريص واحده واحده ان هو ماشي مع السلسله او مع الهلب، تمام، اثناء رفع الباسوي، تمام. دلوقتي العامل بالترتيب كده بيبدأ يرفع الباسوي، والمفروض ان هو هيعديه على الشفط الخاص بيه. الشفط ده اللي هو المساحة المفرغة اللي احنا شرحناه في البيلدر وورك او اعمال البيلدر وورك قبل كده، شرحناه في الفيديوهات السابقة. طيب احنا دلوقتي هو رفع البصوي ودخله في الشفط بتاعه، تمام. وبدأ دلوقتي هينزل بقى ايه الهلب، بدل ما هو كان بيرفع هيبدأ ينزل عشان يربط البصوي اللي في الدور دون بالبصوي اللي القطعة دي بالقطعة السابقة اللي في الدور ال 11 اللي قبله. احنا عندنا هنا البرج 30 دور، تمام. في 3 باسوي، كل باسوي له عدد ادوار محددة، تمام. طبقا للشوب درونج بتاعي انا بحرك
في او ببتدي من النقطه البدايه الى النقطه النهايه طبقا للسنجل لاين دايجرام اللي بيقول لي البدايه فين والنهايه فين، طول كل شيت فين. البدايه بتاعت الشيت بتبتدي من الريفرنس فين وبتنتهي على ارتفاع كام. تمام، لازم نكون حريصين لان اي سنتي زياده او اي سنتي اقل معناه ان انت ما فيش الربط بتاعك ما كانش سليم او الشغل بتاعك فيه حاجه غلط. فلازم نكون حريصين جدا ان احنا بنطبق الشوب درونج بحذافيري بالسنتيمتر بتاعنا. اقل سنتيمتر ايرور ده في حد ذاته فيه مشكله بالنسبه لنا. طيب، بعد ما بيرفع في الشفط بتاعه تمام ويدخل الباسوي، نرجع للعامل. دلوقتي المفروض ان هو بينزل على في الباسوي اللي تحتيه، زي ما موجود في اسفل الصورة في باسوي تحتيه. تمام، المفروض ان هو هيربط الاتنين في بعض. طيب، نظرا لان يعني التصوير احنا دلوقتي بنعمل من زاوية تمام ممكن ما تكونش واضحة، اهو هو العامل ماسك راس الباسوي تمام او بدايه الباسوي في الدور اللي تحتينا. تمام، هننزل برضو ما تقلقوش، هننزل للدور اللي تحت ونحاول نصور الفيديو من زاويه تانية ومن عده زوايا عشان تبقى الصوره واضحه بالنسبه لزمايلنا المهندسين والفنيين اللي بيتابعونا. تمام، العامل اهون بيربط، بيحاول ينزل الباسوي باتجاه مستقيم على نفس الباسوي القديم. تمام، ويربط ويقفل الشغل بتاعه او الكونكشن اللي ما بينهم. هنرجع في اخر الفيديو وناخد زاوية تانية برضو بعد انتهاء المشهد او اللقطة دي بإذن الله. طبعا حته دخول الباسوي او الخمس اقطاب بتوع الباسوي الاولاني مع الباسوي الثاني، عمليه الدخول بتبقى يعني لازم تكون مسيسه جدا وفيها دقه زي ما هو موضح في الصوره. تمام، لان الحاجه لو انت لو اتعملت بسرعه او اي شيء ده ممكن انت هتخدش الاقطاب بتاعت او البارات النحاس تمام بتاعت البصوي. ودون طبعا انت كده بتعمل يعني زي ما بيقولوا ايه فيتال ميستيك. تمام، لازم نحافظ على الشغل الخاص بينا ونكون حريصين عليه. طبعا هو دلوقتي بيقفل امام وخلف البصوي تمام بغطا. خلينا نرجع ناخد المشهد اللي احنا شفناه بزاوية تانية. ادي البصوي، ادي الخمس اطراف اللي احنا اتكلمنا عليهم، ادي 1 2 3 4 5. تمام، الخمس اطراف دول هم اللي بيركبوا على الخمس اطراف التانيين. تمام، نظام عاشق ومعشوق. دي اللي احنا ماسكينها دي اسمها راس، بيسميها الفني راس او بيسميها الفيدر. تمام، او الكونكتور اللي ما بيبقى ما بين البصوي الشيت الاولاني والشيت التاني. طبعا القطعه دي مهمه جدا ولازم نكون حريصين عليها، بنشيلها من الغلاف. تمام، لازم نقرا البيانات اللي عليها عشان نشوف احنا مستخدمينها صح ولا لا. بيبقى محدد عليها الفلور اللي انت مستخدمه. تمام، والامبير، قيمه الامبير بتاعه. تمام، من الجهه الاخرى بيبقى فيها القطعه البلاستيكيه دي. تمام، ومن الجهه الثانيه بيبقى فيها مسمارين زي ما هو موضح في الصوره. تمام، المسمار اللي في النص ده او الكبير ده المسمار اللي هو بيستخدم في تهويه وربط البصوي. ده شكل الفيدر او الراس او الكونكشن، همزه الوصل ما بين الشيت الاولاني والشيت الثاني او الانكلوجر الاولاني والانكلوجر الثاني للباسوي. طيب، اول حاجه خالص زي ما احنا شايفين كده بركب الفيدر دون على بدايه ونهايه على نهايه الباسوي زي ما احنا شايفين، او بدايه الباسوي الاولاني. تمام، والمفروض ان هو هينزل عليه الباسوي الثاني. تمام، العامل المفروض ان هو بيربط الخمس اطراف او ينزل الخمس اطراف مع بعض متقابلين. تمام، زي ما هو موضح في الصورة. طيب، زي ما قلنا ان اي سنتي مليمتر او سنتيمترات، اي سنتي ولو سنتي واحد غلط معناها ان انت معشقتش الاطراف بطريقة سليمة. تمام، فدون الايرور دون يعني ايه غير مقبول. تمام، ولازم نكون
موضحين لازم تكون الحاجه دي مظبوطه. هنا في مسمارين، بيقول لك ان في مسمارين، انا بعرف الباسوي بركبه انهي ناحيه، يمين شمال، تمام. بيقول لك ان في مسمارين المفروض ان هم متقابلين مع مسمارين الباسوي، اللي هم المسمارين الاثنين اللي هم تحت دول، تمام. واخد بالك؟ فهو بيقول لك طول ما هي بتتحرك يبقى معناها ان المسمارين ما تبيتوش في الفتحتين بتوع الباسوي او الانكلوجر، نهايه الانكلوجر الاولاني، تمام. فهو بيقول لك لازم ايه، ان انت بتدخل الفيدر او الراس كويس في الانكلوجر، وبعد كده بتبيت المسمارين دول جيدا، تمام. ولما المسمارين هيباتوا معناها ان ايه، مفيش مش هيبقى فيه حركه للفيدر، وهيبقى ستيبل وماسك نفسه جيدا، تمام. وبالتالي لما ركبت الفيدر جيدا او الراس جيدا، ببدا بعد كده بنزل الانكلوجر التاني، تمام، زي ما هو واضح في الشكل، واحده واحده. طبعا احنا نزلنا الدور اللي تحت عشان نقدر نصور لكم المشهد دون، تمام. الهلب او اللي ماسك الهلب دلوقتي تحت، او السلسله فوق، بيهوي واحده واحده، تمام. وبينزل الانكلوجر او الباسوي التاني بينزل ببطء، تمام. ويبدأ بعد كده الفني أو المختص دلوقتي بيدخل كل بارة زي ما هي واضحة في الصورة كده، بيدخلها قصاد البارة بتاعتها نظام إيه، عاشق ومعشوق، تمام، كما هو موضح بالصورة، تمام. المفروض إن هو هيدخل الخمس بارات دول كاملا لحد ما تبات كاملا في الفيدر أو في الراس، اللي احنا قلنا هي وظيفتها ان هي كونكتور ما بين الانكلوجر الاولاني والانكلوجر التاني. طبعا هو بيوجه زميله فوق، فبيقول له انزل تحت شويه، اطلع فوق، استنى، اقف، تمام. لان زي ما قلنا لازم يكون التركيب بحرص وبحساسيه في المنطقه دي. بعد ما خلص الحمد لله، بعد ما انتهى من ان هو بيت الاثنين كلوجر جيدا في الفيدر او الراس، بيبدا بعد كده بيقفل بايه، بالغطيين، تمام، غطا خلفي وغطا امامي زي ما هو كان موضح في الصوره. طيب خلينا ناخد الموقف من مشهد تاني، ممكن نكون نسينا نقول حاجة، فخلينا نشوفه من مشهد تاني. ده مشهد أخير خلينا نشوف فيه إيه اللي بيتم في عجالة، تمام. هو هنا دايما لازم نكون حريصين إن الفيدر أو الراس دايما تكون متغطية ببلاستيك طول ما أنت شغال، تمام، عشان خاطر ما تعرضش أي خدش. هو بيركب دلوقتي بعد ما فك البلاستيك من على الفيدر ومن على نهاية الانكلوجر الأولاني، تمام. بيبدأ يعشق بيبدا يعشق الفيدر في الانكلوجر الاولاني، تمام. وقلنا عمليه التعشيق دي بقى في مسمار بقدر اتحكم فيه، اللي هو المسمار اللي في النص، تمام، الكبير دون، بقدر افتح واهوي الفيدر بحيث ان هو يقدر يدي لي سماحيه ان انا اقدر اعشق الفيدر في اول انكلوجر. بعد ما عشقت الفيدر في اول انكلوجر، بنزل الانكلوجر الثاني، تمام، زي ما هو موضح بالشكل. كل قطب او كل باره، تمام، قدام الباره بتاعتها، تمام. احنا عندنا هنا 5 بارات، في باسوي بيبقى 3 بارات بس اللي هم الثلاثه فاز، في باسوي بيبقى 4 بارات بس اللي هم 3 فاز زائد النيوترال او الارث، تمام. في باسوي بيبقى 5 بارات زي الحاله اللي احنا مستخدمينها، اللي هو 3 فاز زائد 1 نيوترال زائد 1 إرث. بعد كده ببدأ أنزل وأحرك البصوي جيدا، الانكلوجر الأولاني والتاني بطريقة سلسة، بحيث إن أنا أقدر أعشق كاملا الانكلوجر اللي فوق أو الانكلوجر رقم 2 مع الانكلوجر رقم 1 اللي هو تحت، عن طريق الفيدر زي ما هو موضح في الصورة. طيب نخلي بالنا، يعني زي ما احنا شايفين في التوقيت دون، ده الهلب طبعا اللي كان شايل البصوي، واثناء ذلك في واحد فوق بيحاول يربط البصوي بالسبورتات اللي معموله في الشفط، زي ما هو كان موضح في الصوره. طيب بعد ما بتتم عمليه التعشيق وتنتهي، المسمار اللي في النص الكبير بيتقفل كويس، وبعد كده بيبقى معايا غطيين، غطا بحطه ورا وامام، اللي هي الاماكن اللي مكشوفه فيها الفيدر، اللي هي الاقطاب بتاعه الفيدر مكشوفه. هو هنا زي ما قلنا بيربط المسمار اللي في النص بتاع الفيدر، تمام، جيدا، خلاص، بحيث ان هو يمسك
ال ال يمسك جيدا اقطاب الفيدر. تمام. وبعد كده بحط بقى ايه الفيدر ده بيبقى فيه جزئين مكشوفين، الجزء الامامي اللي هو امام العامل، والجزء الخلفي اللي هو خلف البصوي. بيبدا يركب الجزء الخلفي اولا الغطا دون عشان يغطي المنطقه المكشوفه دي. طبعا الغطا دون بيبقى غطا مجلفن جيدا بدرجه جلفانه عاليه واي بي عالي. تمام. وبيبدا يربط المسامير الخاصه بكل غطا، هم 4 مسامير، 2 فوق و2 تحت، بيبدا يربطهم جيدا. تمام. بالمفتاح الالانكي او المفتاح الربط المخصص للمسامير. في ذلك التوقيت بيبقى في فني زي ما قلنا بيربط يحاول يثبت السبورت من فوق زي ما احنا شايفين. احنا ما اتكلمناش عن نقطة الربط بتاع السبورت اللي فوق دون، هنتكلم عليها في نهاية الفيديو. طيب هنا بعد ما خلص الفني ربط الغطاء الخلفي، بيبدأ يربط الغطاء الأمامي أهون. احنا بنحاول نجيب لكم المشهد من أكتر من زاوية لعل وعسى الصورة تكون وضحت بطريقة جيدة إن شاء الله، زي ما تكونوا كأنكم كنتوا في الموقع معانا بالظبط. تمام. وادي مفتاح الربط الخاص بال4 مسامير. تمام. ادي ال4 مسامير بيتربطوا تمام بمفتاح الربط الخاص بيهم. طيب بعد كده هنشوف الفني اللي فوق وهو بيربط البصوي من فوق. تمام. هو طبعا متشعلق، احنا طبعا في الدور ال11 وهو في الدور ال12، فاحنا جايبين الصورة من تحت لفوق. تمام. هو بيبقى السبورتات طبعا اول حاجه بتركب السبورتات اللي على الحيطه. تمام. وبعد كده بربط سبورتات ما بين بتمسك الباسوي او الانكلوجر الخاص بالباسوي مع السبورت بتاع الحيطه زي ما هو موضح في الصوره. مكونات السبورت دي هنشوفها حاضر دلوقتي. تمام. اهي دي مكونات السبورت عباره عن قطعتين ما بينهم سبرينج. تمام. قطعتين على شكل حرف يو ما بينهم سبرينج. تمام. السبرينج ده لازم اكون محدده بطول معين. السبرينج ده طبعا بيفرق معايا الطول، لان الطول السبرينج ده اللي هيفرق معايا في بقيه الاطوال الخاصه بالباسوي من بدايته لنهايته. زي ما قلنا ان احنا ايه السنتيمترات بتبقى اي غلط معناه ان في حاجه غلط، فاحنا لازم نكون عارفين ان طول السبرينج. تمام. احنا هنا طبعا طبقا للشوب دروينج بتاعي بيقول لي ان السبرينج طوله 10 سم، فانا بظبط الصاموله بالظبط او نسبه انضغاط السبرينج. تمام. ب 10 سم زي ما هو موضح في السبيكس عندي. تمام. ادي هو بنحاول نقرب الصوره اكتر. تمام. والعامل بيحاول يضبط يعني لو في ملي او حاجه بيحاول يضبطها. تمام. بطريقه مظبوطه. تمام. عشان يطلع الفينش النهائي تمام. يا جماعه احنا بنعمل الخطوه دي في 30 دور، البرج بتاعنا 30 دور. لو انا غلطت في 5 ملي هنا و5 و2 ملي في الدور فلاني و3 ملي في دور تاني، كل دون هيتراكم معايا، المليات دي هترمي معايا سنتيمتر. تمام. انا في غنى عن هذا الخطا، فاقل ملي لازم اكون حريص عليه. ده شكل السبورت طبعا بعد ما هو ايه ظبط السبرينج. تمام. في سبرينجه صغيره كده في الصاموله فوق. تمام. خليني اقول لكم السبرينجه دي يعني بتتركب ازاي في فيديو منفصل ليها. ممكن نشوفها دلوقتي برضو. ادي سبرينجايه في صاموله يعني ازاي هنربطها في المسمار بتاعها. تمام. خلينا نشوفها بطريقه اوضح. ادي السبورت اهو اللي على شكل حرف يو. المفروض ان انا ايه بحط الصاموله الاول. القطعه دي هي الصاموله اللي هي مربوطه فيها سبرينجايه صغيره. تمام. وبعد كده بحط الايه المسمار. تمام. طبعا المنطقه ضيقه جدا، فانت مش هتعرف تثبت المسمار في الصاموله لو ما فيش فيها السبرينجايه الصغيره دي. تمام. لو ما فيش فيها السبرينجايه الصغيره دي هيبقى صعب جدا والامر شاق عليك. انما لما فيها السبرينجايه فالسبرينجايه بتزق الصاموله وبتحرق، بتخلي ايه المسمار يقدر يحرق على الصاموله بطريقه جيده. طبعا هو هنا في الصيد بدأ يربط المسمار جيدا والصامولة متحرق عليها بالسبرنجاية وربط بطريقة جيدة. بيبدأ يربط بقية المسامير الخاصة
ببقيه السبورت الخاص بجسم الانكلوجر. تمام. مع السبورت اليو زي ما هو موضح في الصورة. بيعمل التصرف دون او الربط دون مع باقي المسامير. وطبعا بيبقى في معايرة للمسامير او قوة الربط بالنيوتن بجهاز الربط بيتأكد من سلامة المسامير وسلامة الربط بطريقة جيدة بيها. طبعا يا جماعة لازم نوضح على نقطة مهمة جدا، ألا وهي سلامة الفني طبعا بيبقى يعني زي ما انتم شايفين شغال في شفط هو يعني جزء مفتوح في المبنى زي ما وضحنا في الفيديوهات سابقا. في خرسانة المبنى مفتوح يعني ال 30 دور مفتوح فيها الشفط ده، فلازم يكون العامل يعني الادوات السيفتي سواء من حزام او ان هو واقف على ارضيه ثابته. تمام. لازم نكون حريصين على ذلك وسلامه العامل والطاقم الفني اللي شغال معاه. بعد كده بنتاكد من الارتفاعات. بعد ما خلاص ركبنا الباسوي وثبتنا السبورتات بنتاكد من ارتفاع مناسب مظبوط ولا لا، في اي مشاكل ولا لا. ادي عندنا جهاز الليزر، هو مستخدم جهاز الليزر محدد ال 1 متر لاين من الفاينل فلور، وبعد كده بيقيس الارتفاع بتاع الهيد او نهايه الانكلوجر. تمام. من عند الاقطاب بال 1 متر لاين، وبيشوف هو حقق المسافه المطلوبه ولا لا. طبقا للسنجل لاين دايجرام او الشوب درونج بتاعي بيقول ان انا المفروض اكون على ارتفاع 77 سم. 77 سم يعني المفروض اكون ايه 23. المفروض اكون 23 من تحت ال 1 متر لاين. تمام. او تحت الشرب. تمام. فهو بيحاول يشوف الخلل فين، او 78 سم عفوا 78 سم المفروض يكون 22 يعني 22 تحت ال 1 متر لاين. فهو بيتاكد بيشوف الفرق السنتيات دي ايه وبيحاول يظبطها، وبيبقى في عامل معاه تحت. يعني هو احنا هنا في الدور ال 12 واقفين فوق، في عامل تحت عند الدور ال 11 بيتاكد من الكونكشن بتاعه الفيدر. تمام. وهو هنا بيتاكد من الكونكشن بتاعه السبرنجات، وبيحاول يعيد الربط ويتاكد من سلامه السبرنج وسلامه جميع الابعاد المخصصه لذلك. تمام. طبعا هنا هو بيستخدم المفتاح المخصص للمسمار. تمام. وبيحاول يربط المسامير جيدا. تمام. بطريقه امنه وسلسه. طيب بعد ما اتاكد ان الطول بتاعه بقى تمام وبقى مطابق للشوب درونج، بيجي بيقفل بقى ويحرق على بقيه شغله لو في مسمار. طبعا احنا لما بنيجي بنربط المسمار بيبقى ايه شبه ربط، يعني مش شبه نهائي، بحيث ان لو في اي تعديل يبقى في سهوله للتعديل. تمام. زي ما كنا بنعمل زي ما كان الفني بيعمل قبل قليل. تمام. لما اتاكد ان الطول تمام بيبدا يحرق بقى على جميع المسامير ويربطها جيدا. ربط نهائي جاهز للتسليم المبدئي. تمام. في ان شاء الله هنشرح التسليم المبدئي في الفيديو القادم بأمر الله. طبعا هو هنا في النهاية بيعيد تربيط المسامير وبيتأكد عليها وبيتأكد من سلامتها، وبعد كده بيبدأ يشوف الليفلات وبيتأكد من ان هو حقق الليفل الموجود في الشوب درونج، وان طبقا للشرب او الجهاز الليزر اللي معاه. تمام. بكده يكون انتهينا من طريقة تثبيت وتركيب الباسوي او الباس داكت. يا رب نكون وضحنا لكم كل شيء. اشكركم على حسن المتابعة وجزاكم الله خيرا. ده الشكل النهائي. يا رب نكون يعني فعلا افدناكم، وجزاكم الله خيرا على حسن الاستماع وشكرا. بكده نكون انتهت حلقتنا حول تركيب الباسوي في الارض الواقع او في السايت. دلوقتي ان شاء الله في الفيديو القادم هنقدر نتكلم عن ازاي اكون انا على استعداد لتسليمها الى الاستشاري او للجهة المشرفة على المشروع. نظرا لاطالة الفيديو هنكمل كلامنا في الحلقة القادمة باذن الله. يا رب تكون الحلقة دي عند حسن ظنكم. شكرا جزيلا لحسن
استماعكم. هذا أنا أحمد محمد مجاهد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة. المهندس أحمد مجاهد.